باوع جوز، باوع دانيال عمو، انا حاكيك جوز جوا كل شيء ماكو. جوا. وهذا ربع. جوا. انت ليش ما انا احكي لك الصراحه، هذا ربع وجود جوا كل شيء ماكو، ليش؟ ربع. تختارين الجو لو هذا من الحلويات؟ جود جوا اكو هواي شغلات، جود جوا تريد هاي لو جوا؟ تحت جوا 25، تريدين جوا؟ ارفعي. 30,000، 30,000، 4، 10,000، 10,000. انا قلت راح ياخذ الربع لان هو يموت على الربع. الاختيار كان لي. اوقف. الاختيار ربع، 10,000، 10,000، 10,000. لا لا. هلا والله شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ واليوم رجعنا بتحدي جديد، تحدي الحظ. هذا تحدي الحظ. هنا راح احط لهم يعني حاجة هنا وحاجه برا، وخيره تختار اللي بداخلها لو الخارج. هم بكيفهم جاي يتناقشون، كل من يقول انا افوز، وان شاء الله الكل فايز ماكو خسران. بس هذا التحدي للاسف علوش ورضا ويمان ثلاثة ما متواجدين، وجبت بس ذول الشباب، وان شاء الله كلهم فايزين ما بيهم خسرانين. شباب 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 شباب، اريد منكم شيء واحد بس، تفترون لي ورا، يعني لا حد يباوع، افتروا لي ورا عافية. احط الغراض واقول لكم. لا لا دانيال لا تغش. هسه شباب جهزتهم، حطيت الغراض، يلا جاهزين شباب؟ افتروا علي، افتروا قعدوا نفس القعدة مالتكم. يلا دنا دنا. اول واحد حموده، ذب المخدة حموده. اوقف اوقف، لا تفتح لا تفتح، باع عليك. تختار الالف لو اللي بداخلها. هاي مالتك هاي، ايه اللي بداخلها تقدر ترفعها. اوه 5000، 5000 يستاهل. هسه دانيال، دانيال تجوز ترى خدعه، ركز. اوقف اوقف اوقف، باع علي. هذه الالف انسحبه شباب، بعد حمودي حصل 5000. دانيال. انت تقول الالف. والله. يلا دانيال، هسه لو ما اخذ الالف. دانيال حبيبي، تختار ال number 1 هاي لو اللي بداخلها، اختار براحتك. هذا انا ما ادري شنو حظه، انا حظي ما قاعد. اوقف، تختار، يلا تختار الجو. إيه. ارفعها. حمو يلا. على كيف على كيف على كيف. اول شيء خلي المشاهد يشوف. فارغ فارغ. خمسة خمسة، number 1 هاي ما حصلتها، ظلت برا. هسه صادق، تعالوا ركزوا لي ويا صادق لين راح يغشني شباب. صادق راح يغشني، ركزوا لي وياه. صادق حبيبي، تختار هاي لو اللي بداخلها؟ اللي بداخلها ارفعها دانيال. اوه اوه، هاي لا ما حصلتها هاي، انت حصلت ذن جوا. هسه المن السري الريان. اوقف اوقف، لا تروح. انا اكثر واحد فيهم. ايه اوقف ريان، بابا اوقفي ريان. تعالوا منا شباب. ريان حبيبتي، باعي. يلا نبدا. انا جاي انبهك، تختار، اعطيني مجال، تختارين هاي لو اللي بداخلها؟ متاكدة؟ ريان باع علي بابا، متاكدة؟ اس ارفعيها. طيب قلت لك اختار هاي. اي نرجع بالتحدي، نرجع. بس هسه الفازة وشباب، فاز عندنا حمود ودانيال، وعندنا كمية خير من الله وفلوس موجودة، وان شاء الله ما حد يطلع خسران. عده عده، ما له غرض، عده بعد. حاليا انت اكثر واحد، وانت ان شاء الله تفوزين ان شاء الله. هسه بالمرحلة الثانية تفوزين. اذن بالعافية عليكم. هسه اريدكم تدورون وجوهكم. شباب طبعا هذا اول فيديو حظ يطلع حيل حلو. ديرون وجوهكم شباب، ابد لا حد يباوع. اسحب شباب، بعد انتهت مهمتين. حط غير شباب. هسه اجت مرحلة الفلوس، واول شيء هاي حمودي. راح اغشهم غشه مو طبيعية. دانيال اكيد راح اختار الجو. هسه وهسه نحط هاي هنا. بس هذا ياخذها 100%، ادري. حط له اربع والله. هسه ريان شنو حاط؟ نحط هاي، لا، 100% تاخذ يا شباب. نحط اثنين ارباع، لو نحط 10,000. طوب طوب. هلا هلا بودون، تشاركين؟ اوه تبقين هنا، اي واحد يخسر يطلع، تنزل لي دانيا بمكانه. رجعوا، من قلكم افتروا، رجعوا، يلا هنكمل، رجعوا. دانا تبقى مساعدة وياي شباب، لما واحد يخسر يطلع. هسه جهزين تقريبا، جهزين جهزين، يلا تعال افتروا نفس المكان. ارجع ارجع ارجع. اول واحد حمود، اوقف. شو تريد؟ الربع لو اللي بداخلها؟ طبعا انا على حسب ذكائي. إيه؟ طبعا. اوقف ريان بابا. بس اختاريت هاي. ايه. بس اختار. يجوز هسه حظك هم حلو. صح. هسه وصلت المرحلة الدانيال، حمودة حصل. هسه اوقف، اول شيء اختار، مو قبل ترفع، اختار يلا. او بابا كشات هسه. يلا رشيت براحتك. ها، شو تريد؟ هاي. ارفع. الالف ما خذيته مو؟ ربع ربع ربع. لو ما اخذ الالف مو احسن لك؟ لو ما اخذ الالف. يلا عين ناخذ الربع، توكل بالله. هسه صادق ذا الباب ذبن جو هنا على مود ما يطلعن. ايه اوقف. لا بابا، دور صادق. صادق حبيبي، عوفوا بحد، لا احد يختار له. عوفوا. صادق، تريد هذا لو هنا؟ باوع، هذا ربع لو هنا؟ اربع، 10,000، 10,000. انا قلت راح ياخذ الربع لان هو يموت على الرباعه. ها، انت شو تريد؟ شوف العشرة، ما يريد الشباب، ما يريد العشرة. جيبها جيبها. هسه تريد الربع لو العشرة؟ عمو. ولك هاي فلوسك كلهن 10، ما ادري ايش كم ربع. عمو. 40 ربع هاي بابا، 40 ربع. بابا، لازم خليني فلوس، ما خليت. خليتك الف، خليتك الف. مو انت مثل عقل صادق. واقف بابا، مثل عقل صادق، انت قبل شيء على الجو. هسه صادق حطه بابا بجيبك، حطه بجيبك. ايه، لا، الربع ما اخذه لانه يظلم. هسه وصل مرحوفي ريان بابا، هذن 500، لا تصير مثل دانيال خذ بس ربع وحمودي خذ ربع. ايه حمودي اقعد، ذن 500، شوفيهن. ما ادري شنو، انا ما من الساعة كل شيء فتحت الجو، كل شيء ما حصلت، صح لو لا؟ بابا هسه الخيار الك، انت تختارين، تردين ال 500 لو اللي بداخلها؟ يلا راكزي براحتك، اختار. انت من الساعة خسرت، جوز تفوزين، اختاري. ها دانا تشرينها تقولها جوه. ما ادري والله بابا، ما ادري. عوفه ابا حمودي، ما له غرض. ما انت وحظك، ما يصير تباين. لا بابا، تريدين هاي ال 500 لو اللي بداخلها؟ يلا براحتك، فكري فكري. انا تنزل بسرعة. ها يلا خذ قرارك، هاي لو هاي لا. يلا بنيتي، يلا لا تباعي. متأكدة؟ ربع، 10,000، 10,000، 10,000. مو انا ليش؟ شوف انا شحن ما يريد 10,000، يريد الربع شباب. ها هذا فاز بين دانيال. شباب تدرون عند الربع اكثر من ال 10,000، الريان تعرف ال 10,000 هو، بس هي اختارت ال 500. شو تريد؟ اريد الربع، هاك عم ربع وانا اخذ ال 10,000 مالتك. هسه يطلع صادق من المسابقة وتنزل دانية. جاي تخليني بس هم فلوس. مو ذولي اعرف تفكيرهم، انت لوتي. لا. يلا بابا صادق تعال جيب البصوصات هناك. يلا افتروا لي ورا داني، افتروا روح لي ورا. يلا مثل مساء دانيال. يلا هسه انت تريد فلوس؟ تريد فلوس؟ ما له غرض، روح. انا خلي عوفن. يلا بابا افتروا لي ورا، انا احط الغرام. هسه شباب صارت كلش حامل، لان دانيال يقول اريد فلوس، فراح اغشه غشه مو طبيعية. هاي غشه غشه مو طبيعي. طيب بدي فلوس. دانيال، حطيت دانيال، عمو سد سد. صادق، اعطيني، روح هسه اعطيك بابا، اعطينا هسه اعطيك، ما عندي قلب. حمود لا تباوع. حمود بعد يا اخي ما يختار الجو، ادري بيه يختار كل البر هنا. دانيال، داني، عمو لا تسوين شيء. واحد، اثنين، ثلاثة. شباب، هذا هالمرة هم ما تختار. لو نحط لها، ما عندي فلوس شباب، نحط لها ذني كذا. ايه يلا افتروا، اوقف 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 اوقف. هاي خطة احسن هاي. لا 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 لا، بس اوقف اوقف اوقف، خليني خليني بس، خليني اشرح لكم. شباب شباب، راح اسوي قرعة، كل واحد يطلع على هذا، مو كل من يختار، تمام؟ إيه راح اختار قرعة هسه على هذا. خوش، سوي انت حمود حجر ورقة مقص واخذ هذا، يلا سوي. اوقف بابا. رقم قاس، حجر، رقم قاس، لا. انت اختاريت هذا، هسه شو تريد انت؟ انا. تريد هذا؟ انت مقتنع بهذا لو تريدين غيره؟ باع على هاي الصفحة. يلا ريان تبدلين؟ هذه فلوس، هذه فلوس. ها يلا هسه شباب، هاي المرحلة النهائية وكلكم ان شاء الله فايزين، ماكو خسران، صح ولا لا؟ ايه. راح اختار هالمرة، عوفك انت بالاخير ابد، لحظة. ريان انت من البداية يا عمو. بابا، تريدين ذن الحلويات كلهن الك لو تردين الجو؟ ما ادري الجو اكو فلوس ماكو فلوس، ما ادري، انت وحظك تختارين الجو لو هذن الحلويات. جوز جو اكو هواي شغلات، جوز جو. باع عليه باع عليه، ما اوقف عمو، اوقف. ريان، جوز اكو جوه هواي فلوس وجوز اكو كل شيء ماكو، وليش ما تاخذين ذني؟ لو بكيفك بعد انت. نعم. تريدين جوه؟ ارفعي. 30,000، 30,000. عمو عمو ما تخليني. كانت غير انت اختاريت هاي ترى، ما انا جوز حطيت هنا، انت اختاريت هاي، ما لغى. إيه، هسه حمودي، حمودي حبيبي، حمودي حمودي، سريع الاختيار، تريد هاي لو جوه؟ افتح الجو. 25، wow، 25,000. اوف، لا لا، اوقفي داني، اوقفي عمو، داني حبيبتي اوقفي. جوز اكو جوه فارغه، انت هاي 10,000، ما تدري بالشباب، هاي اجت متاخره. تختارين الجو؟ اذا اختاريت الجو هاي بعد متروح من يمك، اخذها اني. تريدين الجو لو البرة؟ اربعيها. يا الاكثر 10، يا الاكثر. يلا ذني شباب رجع لي، ظل اخر واحد دانيال. دانيال مصر. الحق. إيه. 2000. اوقف اوقف، لا ترفع لا ترفع. راح افتح. تريد البرة لو جوا؟ باع جوز. الجوا. باع دانيال، عمو انا حاكيك، جوز جوا كل شيء ماكو. الجوا. وهذا ربع. الجوا. انت ليش ما انا احكي لك الصراحه، هذا ربع وجود جوا كل شيء ماكو، ليش؟ ام ربع. عمو ما جاي. تعال يا الاخ، اوقف اوقف اوقف، الاختيار كان لي. ما جاي بس تخليني. اوقف اوقف، الاختيار. وحق الله بس ما تخليني، والله اخشك الجو. اوقف اوقف اوقف، بس اوقف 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 اوقف. العب الجولة الثالثة. المتابعين شاهدين، اوقف اوقف. انت ما جاي. المتابعين شاهدين، باو عليه باو عليه يا سوقف، انا حاكيك انا حاكيك انا حاكيك انا حاكيك كلمه، اوقف. هاي انا اعطيتك اياها لو انت اختاريتها بنفسك؟ قلت لك قلت لك هاي انتهت الجولة بعد، ما عاد فلوس، ما عاد. الشباب شو ايش قد فايز، باع ايش قد. انتهت الجولة، فلوس ما عندي، بدلني ظلن بدلني. يعني 15. بدلني ظلن. شباب شلون اسوي؟ بس اوقف، انا حاكيك والنوبه احكي انت. هاي انت اختاريت هاي، انا اعطيتك اياها لو انت وحمود اختاريتوها وانت ردتها؟ عمو. ها. اعطيني. شنو اعطيك؟ تعال تعال. شنو العب؟ شباب، انا تحدي سويته وكلها فازت، ما انت ايش قد فزت؟ ايش قد؟ والحلويات؟ كانت طلابه؟ لا ما كان. انا بس قاعد اما انا كنت منصف لو مو. ها. انت حطيت، انت 15. انا حطيت لهم صح، بس انا اخر جوله، اخر جوله. انا عمي حطيت لهم كلهم، بس انا ما حطيت لهم. لا، اخر جوله، اخر جولة ايش قلت اني؟ بس اوقف، اخر جولة ايش قلت اني؟ حمود، تعيد التحدي؟ ايه. إيه، تريد تعيدين التحدي؟ ايه. تعيدينها؟ جيبوها. هذا هو التحدي شباب. انت قلت لك تعيد لا، بس واحده، بس اخر جوله. ايش خذيت اخر جوله؟ انا اخر جولة. اخر جولة ايش خذيت؟ عمو. لا، هذا لك. هذا 10. جيب اخر جولة ال10، هو مال اخر جوله. افتروا لي ورا، يلا. ما دانيال. عوفي لك. اي هنا حطي جوا. دانيال، هاي ما مقبولة منك. تعال هنا، صير وياهم. لا، لا حبيبي، لا، صير وياهم، صير وياهم. اي لا، كلها هناك. يلا يلا يلا، اريد ابدا بالجولة بساعه، يلا. تعالوا. هذا انا مو اختيار. افتر بابا، دير وجهك. يلا حمود، افتر وجهك. يلا شباب، هذا مو اختيار هم. دانيال، دير بالك تباوع، دير بالك تباوع. انا جاي اقول لكم دير بالك تباوع. لا، اين هسه انا هم راح ادوخ فيها، ان شاء الله ما ادوخ عليه. شباب، واحد واحد. حمودي، تعال اختار لك واحد ووقف يمه. وقف. ارجع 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 لي ورا، ارجع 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 ارجع. ريان، دانيال، اختار لك واحد وقعد يمه. عمو باوعني. اختار لك واحد وقعد يمه. ارجع بابا، رجع رجع ارجع. اذا ما حط شيء زميلك. ما له غرض، هذن أربعة أربعة. اختار لك واحد وقف يمه. هذا؟ إيه. متأكد؟ إيه. وانتي؟ انا. اول شيء نرجع من هناك للصغير. داني عمو، تردين ذي الحلويات لو اللي بداخلها؟ ارفعي ارفعي. ربع. هذن الحلويات راحن عنك. 500، يلا 500. ذن الحلويات راحن عنك. هسه الريان، لا حد يرفعهن بكيفه. ترديني الالف لو اللي بداخلها؟ لا تبايع على دانيا وتغشش، انت بكيفك. واحد. هذا اكثر. ما ادري بابا، ما ادري. اكثر اكثر. لا دانيال، حمودي راح اقتلكم. اكثر. جوز بالله، رفعوا وشوفي. هسه اختاريت الجوي، يلا رفع، جيب هذا الالف، رفعي. 10,000. لا تنسيك بابا. هسه نرجع لدانا. دانيال، انا ارجع واقول لك هذا اختيارك مو اختياري، وانت حموده هذا اختيارك مو اختياري. باوع. إيه. انت باوع، والله العظيم ما علينا. انا هسه شباب، انا ما مطي الى يعني اقول له غصب ولا تختارها. باوع، انت اذا ما قال شيء يسمين. إيه. بسرعة ماشي. دانيال شيري شباب، دانيال انا اقول لكم قبل لا يرفع، دانيال يريد 10,000. شلون ما كان يغش يريد 10,000. شلون حمود؟ هسه وقف اختار. تبي الربع؟ ارفع. ربع. ربع، لا لا. 10,000، 10,000. هسه ارتاحت؟ لا لا، ارتاحت هسه؟ هسه ارتاحت؟ يلا حمودي، حمودي اشيل الخمسة مالتك. حمودي، اخر مرة اقول لك 10,000 لو اللي بداخلها، من ساعة طفرت منك. اوه والله عمي كفو. تستاهلون تستاهلون. وهاي من هذا العيد بعد ما لكم عيديه يا شباب، لا حق اريد عيديه، العيد ما اريد عيديه. شنو العيد ماكو؟ ماكو عيديه، ذن عيديتكم بعد خوش دانيال. بعد العيد. ما له. دانيال، حصلت الحلويات وش قد فلوس حصلت؟ 11 11. وانت حميد؟ ريان، من ساعة حصلت 30,000، بس من وراء هذا دانيال زغلط رجعناهم شباب. لا ما تعيدي، لا ما شلون؟ شي خلص التحدي يوميا عيده. لا لا. يلا شباب، لهنا وننهي التحدي، لهنا وننهي التحدي شباب، وان شاء الله. بعد اكثر واحد، اكثر واحد. bye bye bye، like واشتراك بالقناة. هذا اشتراك بالقناة. شكرا حسن او شباب، انسوا الاشتراك للعمي من التحديات بعد، بس كنا فوزين. like واشتراك، bye bye.